اي تو باش نوريكم olivier يا جماعه. صدقوني وما غير مبالغه، من احلى ومن ازين les oliviers ومن افخم les oliviers اللي صورناهم في Idée Troc حتى لليوم. صدقوني ساعة اللي صورناهم كل ما شاء الله ما قعدت حتى كعبة، كلهم يتباعوا les oliviers، ما يقعدوش بالكل، خاطر c'est symbolique، خاطر حاجة مزيانة، حاجة imposante، حاجة هكا تملى l'espace. donc المرة هذه جاتنا olivier ال tronc تاعها naturel، هذه نتاع شجرة naturelle يا جماعة. شوفوا لي كل خدمة وكل finition وكل كعبات les olives هكا في ال noir يشهيو، j'adore. اما مش تقولوا olivier naturel تدوخ. شوفوا كيفاش عاملين هكا les branches، magnifique. ال pot céramique في الغراش، décoration ب les pierres en marbre، j'adore j'adore. طولها 90 95 centimètres à peu près. تهبل، تعرفوا معناها تهبل، magnifique. وشوفوا لي ال détail متاع ال bouteille d'huile d'olive كالعادة موجودة. أمان أمان أمان، magnifique magnifique magnifique. في بيرو، في société، في cuisine، في salle à manger، في séjour، في salon، intérieur extérieur، وين ما تحبوا نتوما تملى بلاصتها وتزين، واللي باش يراها باش يقول لكم منين، صدقوني. donc باش تتباع 150 دينار، صحة للي باش تاخذها.